وما هي الجائزة الكبرى اللي ربنا عملها للصائم يا شيخ جمال؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا ايه بالنسبة لشروط الصيام ايه؟ ليس الصيام من الاكل وايه؟ والشرب، انما الصيام من اللغو والايه؟ والرفث. الصيام من اللغو والايه؟ والرفث. وما نيجي نعرف الصيام نقول الصيام هو الامساك. ده في اللغة. طب في الشرع بقى في الاصطلاح هو الامساك عن المفطرات جميعا، يعني من الطعام والشراب والشهوة، من خروج الفجر الصادق الى غروب الايه؟ الشمس. الى غروب الشمس. طيب الامساك عن المفطرات دي كلها هي المفطرات ديت اكل وشرب بس؟ لا، الرسول قال من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه فان يدع طعامه ايه؟ وشراب. يبقى لازم من شروط صحه الصيام من صام رمضان ايمانا واحتسابا، ايمان بالله واحتسابا للاجر والثواب. فهل من لغى او اذى ياخد اجر؟ لا طبعا. لا طبعا. ماشي. طبعا. وذلك اكمل بس الحديث ده بعد اذنك. لما جاء الرجل للنبي عليه الصلاه والسلام قال له يا رسول الله بيننا امراه تذكر بكثره صلاتها وصيامها وصدقاتها الا انها تؤذي الناس بايه؟ بلسانها. قال لا خير فيها هي في النار. لما اتى في واحده ثانيه يا رسول الله تذكر بقله صلاتها، يعني لا تصوم ولا تصلي ولا تصلي الا بالفرض فقط، يعني خلاص، ولكنها لا تؤذي، قال هي في الجنه. شيء جميل طبعا. فالعبادات بتؤدي بالعبد مع الله ومع العباد. طبعا يعني احنا عايزين نقول للساده المشاهدين هو الصوم مش اكل وشرب بس، لا طبعا. ولكن ان حضرتك تحفظ لسانك، تمشي في الشارع ما تاذيش حد، تتصدق، تعبد الله حق عباده، ما تاذيش جار، ما تاكلش ميراث، تنفذ ما امر الله به عز وجل علشان خاطر صيامك يبقى مقبول باذن الله في نهايه الشهر، وتكون من المقبولين، وباذن الله تكون في الجنه مع الناس اللي بيصوموا باذن الله. طيب حضرتك يا شيخ جمال، بعد انتهاء شهر رمضان يعني طبعا شهر رمضان له فضل كبير، عايزين نعرف شهر رمضان فضله ايه تجاه المسلمين؟ هو فضل القرآن الكريم، نزل فيه القرآن الكريم. هذا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ليه؟ القرآن نزل ليه؟ عشان نقرأه بس ونتدبره اكيد وما نطبقوش عشان نحطه على ارفف البيوت والسيارات. لا، القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ليه؟ الحكمة اهي، هدى للناس، وايه كمان؟ وبينات من الهدى والفرقان. يعني الهداية يهدي به الله سبحانه، إن هذا القرآن يهدي التي أقوم وبشر المنزلين على أن لهم أجرا كبيرا، ويرسم لنا خريطة الحياة. طيب عايزين طبعا خريطة الحياة زي يعني بيعلمنا ازاي ناكل، ازاي نشرب، ازاي نمشي، ازاي نتجوز، ازاي نتعامل مع بعضنا. ما فرطنا في الكتاب من شيء.